وبنتي عودت عرست ومشيت فكت لي صغاري 3 شهور متاع الصيف وانا نبكي، نحبهم نموت عليهم. كل نهار نمشي المكتب، بنتي وراجل بنتي فكوهم لي اللي في الدار كامل حسوا خلتني نطلب. نحبهم برشا برشا برشا. هارون واسكندر راكم صورها. اليوم مواطنة هي جدة، ولاد بنتها ما عادش قادرة انها تشوفهم، فما مشاكل بين بنتها وراجلها، باش تحكي لنا حكايتها والمشكلة اللي صايرة لبنتها. عسلامة. اهلا اخويا، عسلامة، شنو احوالك؟ لاباس؟ انا مشكلتي بنتي قعدت انا وياها ربي لا في صغارها، كبرتهم لها صورتهم لها، نشري ونجري ونشري ونجري بيديا وسقيا. اسمع، راني انا ما ربيت صغيراتي وبنتي عودت عرست ومشيت فكت لي صغاري 3 شهور متاع الصيف وانا نبكي. هم صغارها هذوما، انا ربيتهم، انا نجري عليهم، نحبهم نموت عليهم. كل نهار نمشي المكتب ونعطي مكتب من ربي ونحبهم. سامحني، يعني هم انت فكهم لي، علاش؟ ولاد فكهم لي؟ بنتك، ولاد بنتك فكتهم؟ فكهم لي. بنتك ولا راجل بنتك؟ هذا بنتي وراجل بنتي فكهم لي. كيف عودت عرس قلت له لا، انت معرس عندك قداش مسنا مع مرتك، هيك حكايتي انا وياه، برا ارجع لمرتك. هذيك بنتي انا ربيت لها صغارة، بالله ابعد علينا. شد تكتب بزداق بالسرقة مني وشد وكرالها دار وانا ما على باليش. هزولي اللي في الدار، ماكينة الصابون والكل اللي في الدار كاملة، اللي في الدار كاملة هزوا. خلتني نطلب، خلتني ندور باش ما عنديش ما ناكل، نجري ونجري، ما عرفتش نعمل في حياتي، ما عرفتش نعمل. دلوني انتم اش نعمل. باهي. دلوني. قاعدين نشوفوا فيك مدام انت دمعتك عزيزه خلوني نبكي. وان شاء الله انا معناتها نحب يصير هذو الفرج. الزوز الصغار، يا ربي نحبهم برشا برشا برشا. هارون واسكندر راكم صورها، هيكم صغاري كبتي، ما نحب بعد كان هما. باهي. المشكلة اليوم يعني انت طلقت تحب راجلي الاول والثاني. سمعت بهارون عندي 20 يوم، سمعت بهارون يبكي عليا حيتني ربيته، سيبت الراجل وجيتهم، كبرت غسلت، يمشوا للمكتب انا معاهم، نحبهم نموت. هذوكم بوهم سيبهم من في تونس. يعني انت اليوم كجده ما عادش نجم تشوف اولاد بنتك؟ ما يحبوش يوريوهم لي، خاطر هي كي عرست بوهم كلمني قال لي وينهم؟ قلت له راهو يعرست. قال لي كيفاش؟ قلت له راهي بنتي عرست. قال لي من نحلها النفقه. قلت له علاه يا كريم نحلها النفقه؟ الراجل ماهوش في سرير كما ينبغي. هو كي سمع قال لي كيفاش تحكي انت؟ معناتها تفكش تقولوا باش فكرنا الشهريه. قلت له انا بنيت ربي، انا بنيت ربي، انا عملت هكا ما نعرفش كيفاش. قال لي فكرنا الشهريه، انا الصغار ما عادش تراهم. وليت نبكي انا، قلت به ويني بنتي؟ قال لي لما اقولكش بنتك بي. ايش تحب تقول للمسؤولين؟ رسالتك اليوم شنو تحب تحب؟ تقول؟ يعاونوني، يقفوني، انا يتيمة وزوالية، ولدي ميت عازب، ما عنديش حد باش يصرف عليا، حيت خاني زوالية هو عفص عليا فكر الصغار. انا كالصغار ياسر نحبهم ياسر، ولدي عازب ميت. انت كيفاش تعيش اليوم؟ معناتها عندك شهريه؟ عندك حاجة تعيش منها؟ عندي والله 150، بقيت كنت نطلب باش نعيش، نطلب نطلب باش نعيش. عندي بنتي تعطيني 70، بارك الله فيها، ما قالتيش حتى في رمضان يجي شق فترة. كلهم متحدين، قالوا كيفاش تقول كريم لي اختي عرسي؟ قلت بنيت ربي، قلت له.